السلام عليكم شباب. هذا القافل حزام الامان مال جيب جراند شيروكي 2021. شوف هذا هنا نبي صجم هنا من يطق الاير باك. الجماعه لابسين الحزام يقفل بعد ما يفتح، الصجم يطق يصعد لي فوق يقفل بعد ما يفتح. هاي التكم تفتحوها، هي شغلتها سهله، كلها كلبسات عاد بيها بس برغ واحد من هنا. اوكي حبيبي، هسه ورا ما نفتح هذا راح اكمل لكم الفيديو. اخوتي هذا البرغي ضغط عالي، يعني ما تفتحها بوحده عاديه، بعد كم وحده علس عندي. شوف هاي واكو بعد وحده ثانيه علسها، هاي هم علسها، واكو بعد وحده ثالثه هم علسها. جبت وحده اصليه يلا يفتح. خلي ببالك وحده ضغط عالي ما تنعوج بسهوله، لان هذا ما ينفع كلش قوي. نفتح هذا من الكشن من جوا، نفتح هذا. يعني صار عندنا كم برغي؟ واحد هذا القوي، اثنين والكشن ثلاثة حتى يطلع الحزام. شوف هذا الحزام، هاي ما نفتحها، الصغيرة ما نفتحها بها سبرنجة تطفر. هذا الكبيرة شلون نفتحها؟ نجيب لنا اي شي ناعم. اكو هنا ليط، شوفوا هنا ليط، دوسها لي جوا تنفتح. شوفوا بعد الليطة اللي هي مثل هاي، هذا عاد راح ينفتح. شباب من نفتح هذني نشيلهن كلهن، هاي الصجمة وهذن الليط وما ادري هذني نشيلهن. لازم نفتح هذا البلاستيك، هاي الجهة كلها نفتحها. شلون؟ هاي براغي، هذا واحد وهذا اثنين وهذا واحد هنا ثلاثة، وهاي نوقعها البوشة. شلون نوقعها؟ هاك شوف. اسلم طريقة نخلي بلايس. ليش بلايس؟ منها متحط الطوف. ليش؟ حتى هذا ينفتح. شوف هذا مدور، هذا الحديد حتى تنفتح. فانت خلي هذا هيج فد شي ناعم تضرب بيه. هاي شوف هاي بلانة تضربها، هاي ستضربها راح اشوفكم شو يصير. هاي ضربناها من هنا يعني بجاكوج، وقعت عالي جوا. هاي شغلة تنذب مثل الصجمة هاي اللي لقيناها بذيك البيضة، هاي العالية هم تنذب. لأني خماسيات مو سداسيات. إذا أراد أن ينفتحن، إذا ردت تفتح وما انفتحن بالسداسيات تخليها وتدقها هيجي، تدقها وترجع تفتح. هذا من الدق البرغي بجوا السداسي راح يفتح الخماسي يفتحها. فتحنا البراغي، البراغي هاي ونفرها. ليش؟ حتى نطلع هذا الدشلي، طلع نذبه. فريناها شوية، شوف هيجي تفترها شوية تطلعها، لا تشلحها، شوية تطلعها تفرها، طلع الدشلي ذبه. هذا طلعناه طلع الذبه. هاي نفصلها، فصلناها. شو نسوي؟ هاي اللياط نشيلها، حتى هذا كله نطلع نذبه. هاي اللياط ثلاثة خليها هيج وندقها. بس ندقها شنو؟ ندقها على الجهة العالية، ندقها من هنا هيج. هاي بس تنشال وحدة، هذا يطلع، هذا ينذب يبقى هيج. هذا مكان الليطة، يا ليطة. هاي الليطة، هاي الليطة. هاي النبالة تقعد بالنص، وهذه تشنب بالليطة اللي هي مال سبرنجة. طبوا بالليطة تلف كله قبل ما تشكل الليطة، تلف هذا الحزام تلف يلا شكل الليطة، بعدين تشدد براغي. لان ثلاثة اللي فتحناهن قبل ما تشد. هذا ثاني اللي بيه صجمة هنا، تشيل هذا الذبة وتشيل هاي الذبة لأن ينذبن. لأن اللياضة ترجعون هنا وتدوسوهن بشغلة شي هيجي، تدوسوهن حتى يرجع نكبسن، بس مو للأخير، تدوسوهن ليش للنص. وهذا شغل.